يا ابو حمد في الدار والنينة وعزبنا حماد. اي ولي حماي يا ولي حمايد حمد حمد في الدار والنينة. اي عامر زواقي يا ابو حمد في الدار والنينة وعتبنا. اي ابو فداية خي علي واللي يابا على الباع وضمايرهم عتبنا. واليداد بجينا من العدو ناسد. اي رضوان سرحان يابا عتبنا ونزحنا من ظلم لديار الجناب. الجناب الجناب اي ولد الحمدوني يابا نزحنا من الظلم يا يابا. 25 محروقة. الشيخ سلام، الشيخ سلام، الشيخ سلام الشياهنة، الشيخ الشياهنة، عرب الشياهنة. من الشيخ سلام 25 محروقة. العريس ابو العريس، للعرسان العرسان. الشيخ سلام، الشيخ سلام، الشيخ سلام، الشيخ الشياهنة، الشيخ الشياهنة لابو شعيب، الشيخ الشياهنة، الشيخ الشياهنة ابو شعيب الغالي، لابو شعيب صار بعين ابو شعيب صار. يقول اريد اصيح بعال الصوت، اريد اصيح بعال الصوت واكبر لابو نهيد شبيه الفنجان، واكبر انا لخاف يطيح بي الشيب. يقول صفوان البدري انا لخاف، اي ابو مهند يا خي اخاف يطيح بي الشيب، واكبر يفوتني طويلات الارقاب. والله انا لخاف يطيح بي الشيب، واكبر يفوتني طويلات الارقاب. هاي من عيون صفوان بدري احلى 50 دولار محروقة، يعني 50 محروقة، 50,000. الخال شهاب السعد ابو صباح، الخال شهاب السعد ابو صباح وضيوفه وكل الحضور. العرسان من صفوان البدري حي كل الحضور، من صفوان البدري كل الحضور. عموري عبد السواق الحديدي من صفوان البدري كل الحضور. للفنان محمد ذهبي مشكور. الله حي صفوان الغالي. يا ولا اللي عاشر ابن الاصول، يا ابو شعيب يا خي اللي ولا اللي يا هلا حي الشيخ سلام. يا ولي يما على ولد سباق، يا ولا اللي عاشر ابن الاصول، اي عامر سباق يا خي عجال يتعلم، اي ولي يتعلم اطماعه، يا ولي محشوم السامع عجل، ولا اللي عاشر نذيل، اي والي يتحسف الساعة، يا ولي اللي عاشر ابن الاصول، اي ولي اللي عاشر ابن الاصول، اي ولد اسباق يا خي عجال يا صفوان يتعلم اطماعه. والله منسى الغوالية، اي ولي صفوان، اي والله منسى الغوالية، اي ولا الغوالية، اي والغوالية. الله حي صفوان بدرية امسي محروق لكل الحضور، الله حيهم. يا ولي والله منسى الغوالية، اي صفوان يا خي عجال، لو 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 لو. يا ول والله منسى الغوالي، يا ولا قطعاني بسياف بسياف، اي ولد ابو عامر يا خيهم علمونا الطراب، اي ولهم علمونا الطراب. هاي الصفار خيهم علمونا الكيا ولهم علموه ولهم علمونا الطراب ولهم علمونا الطراب ولهم علمونا الطرب هم علمونا الكيان. يا ابو يجرن بالمليل برفع اللواو لا يا والله يا ابا يا ابا يا الشيخ ابو سلام يا ابا يجرن بالمليل برفع النواو المرفع النواو ونظرهن على غير ما ارفع النواو. يا مهلد يا ابو طعين السمر مات وما راض عينه طعين البيض يموت مملوخ الرقيق. يا ولا يا ولا يا ولا يقول الصاحب الزين، الصاحب الزين لو مال الدهر كذب ينطح وذا يهد العبس تلقاه محشوم من يسمع الشيخ فوق العصر تلقاه ويزيد همك على تأل الهضم تالي والله غير الردى منه فلا تالي. اي قلبي بطل صحبته المالهم تالي صاحب صحيب اذا دار الوقت تلقاه، والله صاحب صحيب اذا دار الوقت تلقاه. صار لعيونهم السلام اريد ابكي وبكي الخلفوني صار. يول على ابو سلام اريد ابكي وبكي الخلفوني اي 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 والله يا الشيخ ابو سلام اريد يا ابو رياد رياد اريد ابكي وبكي الخلفوني. واللي يا مريد ابكي وبكي الخلفوني الخلفوني يا وعبنهم على المصايب خلفوني. واللي يابا انا طلبت الراد منهم يا شيخ سلامي يابا خلفوني وعلى الكبر باني ابراسي شياب. يلا نزل الكل عدل بشي شباب. شلي شلي.